سلام البنات، لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير في اتم الصحه والعافيه ان شاء الله. مرحبا بكم في قناتي، قناه جوليا مغربيه. اليوم جيت غادي نحضر معكم جبن طبيعي منزلي ناجح 100%، ونتمنى ينال الاعجاب ديالكم. كيف ما تشاهدوا هذا الجبن هذا نسمتو بالزعتر. العلبه الاولى والعلبه المواليه نسمتها بالبودره ديال الثوم، وهاد العلبه هذه ما نسمتها حتى شي حاجه، خليتها طبيعيه، فهو تيجي رائع جدا والمذاقات كلها روعه. وندوزو على بركه الله. عندي 6 ديال الياغورت طبيعي يعني مسوس، غادي نديرهم في الكونجيلاتور ليله كامله. ومن بعد منين يجمدوا غنجيب هاد الكاسرول وهاد الغربال هذا، وغادي نبقى نحط ياغورت بياغورت. ومن بعد ما كملتهم كاملين كيف ما تشاهدوا غادي نغلفهم بابي سلوفان وغادي نحطهم في الثلاجه ليله كامله. ومن بعد ما قطر الياغورت ديالنا في هذا الكاسرول هذا غادي نحتفظوا بهذا الماء هذا، غادي نديروه في هذه القرعه، فهو صالح لجميع انواع المخبوزات من اللحوش، ملاوي، حرشه، خبز، يعني تيجي بهم لذيذ بزاف. دابا الجبن ديالي ها هو من بعد ما قطر مزيان، غادي ندير له شويه ديال الملحه كيف ما تشاهدوا، وغادي نخلطو مزيان مزيان كيف ما تشاهدوا، غير شويه بشويه لما يتخلط. ومن بعد غادي نديرو في هاد العلبه هذه كيف ما تشاهدوا، وغادي يبقى لي شويه غادي نسمو بالزعتر، وغادي نخلط مزيان، نخلطو مزيان مزيان. وغادي نديرو في علبه ايضا. وعلى فكره راني درت 6 ديال الياغورت في الاول ودرت 2 في الثاني، المجموع 8، لان الغربال ما تساعوليش فيه ديك 6، درت 2 بوحديتهم، هو اللي نسمتو بالثومه بالبودره ديال الثومه. ودابا غادي ندوز غادي نحط الجبن اللي نسمتو بالزعتر كيف ما تشاهدوا، فتيجي غزال. وباش ما بغيتو تجربوا 4 3 2، انا المهم صوب ديك 8، يعني بالمجموع 8، غير باش وريتكم المنسم بالزعتر وبالثومه والعادي. وهذا ما كان يعني ممكن تصوبوا 2 3 اللي بغيتو، ماشي بالضروره يكونوا 8 او 10 او اللي بغيتو. وكيف ما تتعرفوا الجبن تنحتاجوه في بعض الوصفات، تنحتاجوه تنفطروا به، تنديروا به الكوتي. انا تيعجبني ناكلو مع الزيتون ومع العسل، فهو تيجي رائع رائع جدا. وكيف ما تبعتوا معايا هذه هي الطريقه اللي تنصوب بها الجبن هذا، ومازال نحط لكم وصفات ديال الجبن ايضا بطريقه اخرى. ونتمنى هذا الفيديو ينال الاعجاب ديالكم. وتنشكركم بزاف على الدعم ديالكم للقناه ديالنا، ودعمونا ودعمونا فضلا وليس امرا باش العائله ديالنا تزيد تكبر. الله يكبر بكم. وتنشكركم ايضا على لي كومونتير زوينه بحالكم، لان هي اللي تتشجعني. شكرا على المشاهدات، شكرا على الاشتراكات، وتنشكركم بزاف بزاف. الله يخطيكم، والله يعطينا ويعطيكم الصحة والسلامة وراحة البال يا رب العالمين. واللهم ارحمنا برحمته الواسعة، آمين يا رب العالمين. وأستودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه، وإلى اللقاء في فيديو قادم بإذن الله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. إلى اللقاء.